تتوسط أجمل مكان مدينة الشارقة للواجهات المائية الإمارات السبع، حيث تقع على ساحل الخليج العربي وأهم الشوارع الحيوية كشارع الاتحاد والإمارات ومحمد بن زايد، والتي تربط الإمارات بعضها ببعض، بالإضافة لقربها من مطار دبي ومطار الشارقة الدولي. أجمل مكان مدينة الشارقة للواجهات المائية مجموعة ساحرة من 8 جزر مصممة بعناية، حيث امتزج جلال الطبيعة مع إبداع العلم الحديث ليرسموا لوحة آسرة يمكن رؤيتها من الفضاء ككوكبة من اللآلئ المرصوصة بدلال على سطح الخليج العربي. سيحظى سكان أجمل مكان بتجربة فريدة في واحدة من أكثر المشاريع السكنية التجارية السياحية حيوية في الشارقة، مجتمع جديد فاخر متكامل، إذ يحوي المشروع على مارينا مخدمة بالكامل تمتد على شاطئ الخليج العربي وتتسع ل800 يخت، حيث رعي في بنائها المقاييس العالمية ليخدم المرسى سكان وزوار المدينة ويمثل نقطة وصول وانطلاق إلى أجمل مكان. سلسلة من 8 جزر تنساب بينها القنوات الطبيعية المنتشرة على 36 كيلومترا من الأراضي على الساحل الشمالي الشرقي من الشارقة، حيث المياه الزرقاء النقية والصافية التي تتجدد في قنواتها كل 12 ساعة بسبب حركة المد والجزر الطبيعية القادمة من مياه الخليج العربي، حيث صممت المدينة بأعلى المعايير والمواصفات للمباني الخضراء بالتعاون مع أكبر الشركات العالمية المتخصصة. مدينة الشارقة للواجهات المائية تعتبر مدينة داخل المدينة، فتمتاز بوجود مرافق متكاملة، حيث تمتد على مساحة 60 مليون قدم مربع من أراضي الساحل الخليجي البكر. تتماشى كل تفاصيل المشروع مع المعايير الدولية لتظل مدينة صديقة للبيئة، وتمتد على كامل مساحة المدينة حدائق ومناظر طبيعية ومسطحات خضراء وزرقاء بنسبة 60% من مساحة المشروع، لتحظى برؤية الجمال حولك أينما نظرت. مشروع ساحر طور بأحدث التقنيات ليحتضن مجتمعاً نابضاً بالحياة، تحف معمارية آسرة مكونة من 1500 فيلا فخمة ومنزل ذكي مرصوصة بعناية لتمنح المقيمين فيها رفاهية من نوع جديد. 95 برجاً سكنياً وتجارياً تحوي مجموعة شقق فاخرة بأنواع وأحجام مختلفة ضمن بيئة مخدمة بالكامل، من مطاعم ومقاهي ومكاتب تجارية ومحلات تجزئة لأرقى وأفضل الماركات، لتشكل مجتمعاً متكامل ذو إطلالة شاطئية ساحرة، بالإضافة لمواقف السيارات المجهزة لتطور حركة المواصلات الذكية بما يتماشى مع ثورة التكنولوجيا. وتشكل المناطق الخدمية جزءاً مهم من المدينة، إذ تحوي المسابح ومناطق ألعاب الأطفال والنوادي الصحية. تمتع بتجربة التسوق لم تعهدها من قبل في أكبر مركز تجاري ضمن الإمارات الشمالية، والتي ستستضيف مجموعة من العلامات التجارية المحلية والإقليمية والدولية في مجال الأزياء والأغذية والمشروبات وغيرها، بالإضافة لهايبر ماركت ضخم لتلبية الاحتياجات المتزايدة للسكان. تقدم أجمل مكان مدينة الشارقة للواجهات المائية فنادق وشقق فندقية متعددة المستويات غاية في الفخامة، لتخلق تجربة ضيافة استثنائية تناسب مختلف الأذواق وتلبي احتياجات السياح العرب والأجانب. جزيرة الكريستال للخليج هي جزيرة ذات طابع مميز بنيت خصيصاً لإسعاد وإمتاع السكان والسياح ونزلاء الفنادق، توفر أكثر من 35 لعبة مائية مثيرة للترفيه. تعد أجمل مكان مدينة الشارقة للواجهات المائية من أهم المشاريع متنوعة الاستخدامات على ساحل الخليج العربي، مدينة نظيفة خالية من التلوث يتمتع سكانها بمرافق على مستوى عالمي. أجمل مكان مدينة الشارقة للواجهات المائية.